بنبي عربي ورسول مدني وأخي أسد الله مسمى بعلي. بنبي عربي ورسول مدني وأخي أسد الله مسمى بعلي. وبزهراء بتول وبأم ولدتها وبزهراء بتول وبأم ولدتها وبسبطيه وشبليه هما نجل زكي وبسبطيه وشبليه هما نجل زكي. وبزهراء بتول وبأم ولدتها وبزهراء بتول وبأم ولدتها وبسبطيه وشبليه هما نجل زكي وبسبطيه وشبليه هما نجل زكي. وبسجاد وبالباقر والصادق حقا وبسجاد وبالباقر والصادق حقا وبموسى وعلي وتقي ونقي وبموسى وعلي وتقي ونقي وبسجاد وبالباقر والصادق حقا وبموسى وعلي وتقي ونقي وبذي العسكر والحجة القائم بالحق وبذي العسكر والحجة القائم بالحق الذي يضرب بالسيف بحكم أزلي الذي يضرب بالسيف بحكم أزلي.